تخاتلت مدب الجنا بهل المرمرن كما يكلهم حان غنيهم أبنا لهم مدبي 4 عامات ندحري تمليسنا عشان جاتم 285 انتهي تفتصموا تاريخ نشحن جاتم 285 انتهي عينت فتصاميتها تحزيلو أفانيوا جمهور قلت مدبات سلسة كفال قصيلة شنجعت 285 حيالو في الصاميتات بكل خرنع استفتصم الله عمتها هذا هابو تعبي مراحي إبراهيم عفا زتسوى الله عمتها إبراهيم أبال بوليتيكا بصحفة حزبه جنبار حرنة إيرترا حلافي وتدرا وشماغله أزي ولزب برتع أقدمه وأبحيل بحر إثيوبيا كم كنا نون سرحه بوتادراو بقعاتون ناي ممرح كلاتون زيتا فلته ابشحن شعتم 285 اب قوعي ابز زلنا اوارحي تسوي بزعبا زي سو عركين مسارحتين مكونن كيداني شاباي دنگتا بعقامت بالمصحف صحيفو وديوا قدم مسواتو اذا مصحف زيا ناي ممرح سن سرعات وون تغيروا لايو ابسمرا ابزي بزحات أبتي في الصامتات زنورو بهوات زلو أبزو أوان زي قلي أم بهوات زلو اتمسنعت خابز جمرالو مغنيات مكونن أزي حميمو بتعنا تداخيمو خلي نزام مصحف زياد صحيفوها سلازي أبزو واتساتو اللو أوان أنا أخسع أزا حج ساعات ولا قوامس مكونن بزح قزي بزعبا مصنعتون نمن كزارب كم زخيل كابتي أنا زفلت أو ويدما مخنياتو أبتو في الصاميتي أبتو خبابة خابزو نورو تقادلتي قدم مكونن أسلالفاي ونقدم مكونن مخانو طرح زي كونس نمبزحتو أبتي في الصامي أب خبابة في الصامي زنورو سبات بولك أيون سلازفلتهم نقلا تزرار بتقليخا نقلا تزرار بتقليخا نقلا أنت حدث كاي تصبغي نقلا أنت زرار بكاي تصبغي زبل حسب نتزحل في شدش شوعة عمت نزرار بنيرنا مصحف زيها كنت نبابا خابز اللون مصحف تحنتي قال بزحات سوات انتاي لومني لينغو ولاون أبزي تريوي خما زي ناي رؤيتها الصندوق انت يقولوا قطر سلك خا هبنا بخمي كرخبا كان خيل يقولوني اجهيدا خنقر قطر سلك خهب ايكيديني خهب سلا زي دلخو زي كونس نا بابليك ناب قدام قطر سلكي كوصو قربيسك فني حدا خابو انتايو بزحات سبات كدول سلازغل منو بزحات سبات كاخت من سلازي تقل معناها سلك كدول كلا ويا شعت من سلا لك ويدما مش دوله سوي مش دوله سنحلكا كدول ويا بتعمك كدول تقل خاجن كبزحن سلازقل مش زلني ناي غزي حصرت بقي ناي سلكي زي مهاب زي كونس كبزحن سلازقل ناب حزبي تليفوني كوصا ايكيليني حنت نغير جن بايميل تسدلي أنا تمليسة بإيميل أملسولكم نفس وقف إيميل كساحجي نزع عمتن فرعان ملسولي شعو انت الآن نايسلك من اللوات كم زين بزحات زقبركم من اللوات أدلاي خوينو نايسلك قطريك بكم خيلي حانتي برقص زفلت أجن كلاتكم لمدباتي حبري تاخد وسخلو كتماع بلوه كتقرموا مخانكم فلتي بزغاء غني اللي كلكم ادلي حدا عزيز زخبرون زد نقون سب انتايلوني لينغو حنت سئل الله ناي ابالات مريحنات ناي
ህዝባዊ ግንባር ሓርነት ኤርትራ ዝነበሩ ብዙሕ ሰብ ጥራሕ መራሕቲ ምዃኖም ዝፈልጥ እምበር ንገሊኦምን ብገጽ ወረን ስለ ዝፈልጦም እምበር በዓል መን ምዃኖም እንታይ ዓይነት መራሕቲ ነይሮም እውን ዝፈልጥ ውሕድ እዩ ስለዚ ኣምፂኻ እታ ስእሊ እቲኣ ብዛዕባ ንእሽተይ እንተትዛረብ ደስ ምበለኒ ጽቡቕ ምኾነ ንተዓዘብትኻ ኢሉኒ እንሆ እዚኣቶም ካብ 1977 ክሳብ 1987 13 ኣባላት ፖለቲካዊ ቤት ጽሕፈት ህዝባዊ ግንባር ሓርነት ኤርትራ ዝነበሩ እዮም ፖለቲካዊ ቤት ጽሕፈት ዝለዓለ ኣካል ወይ ፈጻሚ ሽማግለ ናይ ህዝባዊ ግንባር ሓርነት ኤርትራ እዩ እዚኣቶም ጠጠው ካብ ዝበሉ ካብ ጸጋም ሃይለ ወልደ ትንሳኤ ድሩዕ رمضان محمد نور مسفن حاوت سعيد باره على السيد عبد الله إبراهيم عفا محمود شريفو كوف كاب زبالو كاب سقام إسياس أفوركي برهان قبر اكزابير عقوبي أبرها بيتروس سلومون سبحات إفرم الأمين محمد سعيد كاب زي آتوم كاب تقادلو حرنة إثرا زي مصو ويدما هزواو حيلتات دحري بمسراتا زموصو 4 سبات يوم برهان قبر اكزابير عقوبة أبرها بيتروس سلومون سبحات إفرم اتهم كالقوت كاب أبتقادلو حرنة إثرا زنبورو يوم أبتا عسرت عمد كاب 1978 كسا 1980 أبزو بوليتيكاي بيس افتزي أبومبر رمضان محمد نور مختل أبومبر ويدما مختل وانا صحفي إسياس أفوركي نيرون كاب زي أتوم أفتاريخ قعزو أنا خسا عزفلتو تقادلاي كوينو زتمارخهم مو أبيت مأسرت زاتوه هايلو ولدت السيد الرعي هايلي بش 1974 كاب بحري حرساي تمثيلو تأسمن بفلاي تأسمي تشكيمو نابس مراخة أتخلو بحادة زفلطو بكم سب زفلطو وتهدر إثيوبيا كوماندو زنبري نسخادا ودبي ولدن سأن ديخا إلو حيزوه ماريخو أبيت مأسرتي نسلست عمت سنة شعي خاتي كتكيت الساقيوم من الفلاف مسابي كلازي درعي يقلفوه إلو حدا خبتهم مرمرتي تدرعوا كعا بقى وبسياتهم إذا أولاد بوليتيكاي بيت صحفت أبو أوان ستفل عليه سرح سريحامي نابنات هايلو ولدت الساعي خبتهم تطويلهم زولو ناي بوليتيكاوي من نقاقع حلافي رمضان محمد نور كم زبولكو وانا صحفي إسياس أفورقها مقتل وانا صحفي مسفن حاجوز أبستفل عليه جنبارات سرحي أب حدا أوان كان نايكفلو قطبة حلاف الزنبري سعيد باره نايكفلو محبرة أو قديات حلاف نيرو على السيد عبد الله أب جنبار نعفا نيرو أب حدا أوان كا حلاف قفل حلوة صورة نيرو زي كابزياتهم اتهم 4 أبتقادلو حرنة إرترا أين برون أسبوع حاجات حرنة إرترا ثم 3 خفالات سلفنا سنت أسبوع حاجات قدام يوجن عبال مستفليو زتسلو فيهم برهان قبر اكزابير عقبة برها بيتروس سلومن سبحات إفرم كالوقت أبتقادلو حرنة إرترا زنبرمو كابتقادلو حرنة إرترا مزتفجلو أبلاتيم كرامات شحن شعتم يتن سمانين حمشتن كبرنتو مستدفانا مبار نفس روع قنباراتنا تنبليسنا قنبار حلحل قنبار نعفا يماناي ويدما بقانا سأقاماي قنبار نعفا
لك نابتم بقسينا ويدما حزنا يوز نبرنا دفعات تطويلنا سلايخا نتي اب كباب بارون تون كبابيان زرخوا عوت نخمزمز كمزخون يكون وتادراو سلستي مهنياتو سلايخا حسب مستعوت كالو تنفاس كيرخبه خلو ويدما خي نفسو خي ودبه خلو كتتقع لك كتقصلو لك سلازي قلطفن زبرتعن مدلاو غيرو نفسلسي جنبار اب قوعي متقعت جميلو او 10 تقمتي ابو ملو جنبارات جنبار حال جنبار نافا بفلاقل اب سميناو مبرق ساحل بزتفل ملكعو حدا سرحيت فصيمو ازغا نتقدميو قدم عامتن 6 شهور حنا اب مغابيش حنچ 1984 قديفوز نبره دحرمو مدمساس وقاو قديفوز نبره بوتاتات بانتينوباتن بهليكوبتراتن غيرو سراويت اعليبو بباراشوت كا كم بحدش اب كباب قرورا الى صعدان كباب مهمتن كلت خفله سراويت امسيو بمريت كا بتانكتاتن بمدافعن بدرعات مكاينن سمينا مبرق سحل وريروه الزبوتاتات زي ولاكو خم جنبار سباي مبرو ابد الجناتو خابو رحو ابزي كونه بوتاغن معبيا حصانات بوحد ناي 3 بريجيد كفل حكمنا كفل مغعازيا كفل تعليم كفل بوليتيكاو من نققح كابو رحو ابزي كونه اب 16 كيلومتر غنا ابو نيرنتن اكلات زياتن سلازي نت جنبار طرح زي كونه خم جنبارنا انا ندحريج متيتو خالق جنبار كم بحدش كم زخفت مقبار طرح زي كونس نتن كلن اكلات اب حدغا زودق سرحيت تجمير بزعبا زي 3 مصحفتن توحده نزياتن بينو الله حنتي نعفا كم مسكرم شحن 976 كسع مقابل شحن 988 باحتم تحرير استصحفت انت ياتبل بزعبا زخ الزارب كلا ناب سميناو مبرق الساحل بانتينوباتن بهليكوبتراتن بباراشوت غيرو صلاي اوريدو اتبل مسفن حغوسا مصحفو بهليكوبترات إلو اب حدا اوان ون مس ممر مكونن تسفاي بزعبا مصحفنا اتو مسفن حغوس كنزرارب كلنا ويدما غمغام كنغبر كلنا نزانت بزيئة على إليا خل تخفل سراوي زقون سراوي بهليكوبترات رح كور دي خيل نبرن وانا نقرقن نحنا اب زخباب زي اب سميناو مبرق الساحل اما كلاي مبرق الساحل اب كباب زيرو سلازنبرنا ساعشو عتن 10 نينغو لك بمعرنا بصقعتات بسميناو مبرق الساحل ويدما بسميناو بحرنا بسميناو مبرق الساحل بالشعب غيرن ندحرت قديفنانا نخباب قارورا حلفا زين بعينتنا زرعنايا شعو هصص تدالو خوينو بالطعم بهصص زعبازي كالون على مسجد تسفاي ابتا كلتقنا اب دفعات بالمصحفون بزعباز ورارزي اب كلتقنا اب دفع سلازنبره بزعباو زون صحيفيو على مسجد تسفاي ازي نتجنبار لك عملكعو قيروا ندوب نرئز نبرنا كم بحدش لعلي 4 كيلومتر ندحريت تمديسنا اب سميناو مبرق ساحل نفط قدم كاب 7 خفشن 979 كساشن 984 حيزنا زنبرنا بوتا كنملس تقدينا ابزي لعقمنا ويدما لعلي كنمططو نخل تمديتنا سلازنبرنا ازيوم بزحات تقادلتي ابدجن ابستفلالي مويا زنبرو ناب جنبار كم زاتو تغيرو ازيوم بزحات كابتوم بمويا يكون بخفلي نفلطوم طرح محجون تقيسيز نورغو خو عليهم سجد تسفاي جميركا سلومون صحاي اورومو حقلي الماز قبر سلاسي زتبالو كيلاتات كال حاله انكو ناي سنا اير وناي مترولوجيست كيلا زنبره تحيرونا بزبوتا زستسوي ابنا فاس تسوي تقادلتي ناب جنبار اتيو ازي قليل اي نبر مخنياتو
السرحات بدحريت تبخيرو طرح زي كونس كمهم عينات كيلاتات الكعيو بساتهم كم زخون يكون تقادلاي نمسواتي وي نعاوت وي نمسواتي استسلفيهم جن كابزنا بروا بوتا توحقيهم ناب جنبار كم زخطو تغيرو كرتيتهم كبهال كله بتنايت الشعوق أنقع كاب حدا بوتا ناب جنبار كتأتو كل هاي كرتينا يسمينا مبرع سحل أتي قداماي زنبري خاب 7 شعتين كساشن شعتين 284 حيزو وق أزي صعق وق تخيلو أبزو وقعت زي بزحات جقانو تسويهم بزحات جقانو توقيهم نحنا أنا زرلو هو ناي كلتا بريدات كفل باهلي أقلع الله لعلى السسان سلستان تقادلتي بغطتها سرحنا قديفنا ناب قنباراتنا أب سمينا مبرع سحل أب كباب تابا وكي عريدنا نايتا خلا أيتي بهالي ناي برقيد 4 لعلواي حلاف الزنبري جون هروم سل الزنبري مسانا خاطي كالن أقدمو برتوعنا كبد مهرمتني أبدا من كبد مهرمتني رو سلازي أنا سلمون في السحاة تبالي سلمون في السحاة أقدمو أب كفل هزبا ومن محدار بزوبا دبو قدم مسلافنا زنبري كلتينا نتوم نتنكلت بجلاتات بحبار مريحنا أب قنبراتنا أبزو قيسي حنت خابتن كسا حجز قرماني حدا مشت حدا خابتنا يمتقعتات مشت مس حلا في نازل مس حدا خاب حلا في نازل باينا كوفي ناخلنا حنت ملقت مزيا انت يعتبل تلاقي من بعد 20 حدا كفل السراوت حدا شالقة ساعات حدا حمشتن نايليتي تباوكي كتقعكومي يعتبل نحنان نايتا الشعو ناي كوماندو ناي حدا خفل السراويت ناي كوماندو أحدو زنبرتن قون أسيرنا لنا أبينا أسيرنا زلنا تباك شعو بايناك مسنببا ندينغو هاري إيويلو دحر انترى أخوة تلاقي ناسران حدا كفل السراويت حدا شالكا ساعات حدا حمشتن كتقعكم يعتبر دحر بايناك أنت بايناك أنت حدث حراي تحمش لغنا من تاعيلك سأخن ديج ترقاقي لي أبان لي أنا أتانا قريبني أنت حدا زبز حدا فرق عن كلتي حدا حمش تنقن فليتي أيلوني سلازي كتري أخذ كلام لك اسكن رأي أيلوني حر أنا بقى أمونا زم ناي شعبية تألفت ويسليتو سي اسك خبدهم إلي ساعات رئي حدا حموشتن يصبن يلي اتزقرم حدا حموشتن لك أكخون كله سلا أبون باخدر بيجمر تحر ناي وقعيك أخلنس ناي نتا حموشتس نا أخ حسب جزي وسيدي بسخون أجن كم هاجرنا تواجينا كاب كفل بهالي قال شيدان زتبهالت دلدلتي كوبوس كابتا نبرجير أقدم أنا برجير 4 زنبرت جنا زيت حاب أب كفل سراو زيت هنا فسنا سل زنبرنا ما نياتون الساتهم نبكبسا قيلهم سل زنبرو نحنا نعم نعاتهم نتصبنا نعاتهم نتصبنا خلنا يمارزي ورادزي مسيو مالتي قشيدان تسويا سفالت كبرزجي سأجا حاجوس لاتون توقيهم سزي أبتور عردي كابت زنبرنا يقفل بهلي حدا مسواتن سلست قليل موقعتن أقاتي منا تلاقي أب 10 تقمتي قدماي مس فشله أبكالاي كم بحدش لك دحر ورحي أب 10 حداركا كلمة قعتي جميرو أزون فشلو سلازي أبشان شعات 285 أب جنبار حل قفل لك أب خباب 4 7 أب جنبار نحو أب كبابي قلوب أفدق قلوب رجوله مالت أفدق خام كاب دندن
ሰሜናዊ ምብራቅ ኣቢሉ ኣብ ዘሎ ሰንሰለት ኣፍ ደገናይ ናቕፋ እዚ ክብል ከለኹ ካብ ናቕፋ 3 ኪሎ ሜትር ካብ ከተማ ናቕፋ ልክዕ 3 ኪሎ ሜትር እዩ እቲ መስመር ናይ ኩናት መሰር እዚ ከዓ ሽዑ ዘይኮነስ ን10 ዓመት ካብ 1979 ክሳብ 1987 ዝቐፀለ ግንባር ስለዚ ኣብ ኩሉ ጸላኢ ፈሽሉ ናይ ጸላኢ ወፍሪ ባሕሪ ነጋሽ ከይተዓወተ ምስተረፈ እምበኣር እቶም ኣብ ክፍለ ሰራዊት ኣብ ግንባር ዝነበርና ኣብ ግንባር እቶም ኣብ ኣካላት ኣብ ካልእ ኣካላት ናይ ህዝባዊ ግንባር ዝነበሩ ኣብ ከባቢኦም ናፍቲ ድሒሩ ዝተገበረ ሽዑ እኳ ክንድኡ ዝጸንሕ ዝነውሕ እውን ይመስል ኣይነበረን ግን ኣብ 1987 ወርሒ መጋቢት ናብ ዝተኻየደ ካልኣይን ሓድነታውን ጉባኤ መበቆሉ ካልኣይ ጉባኤ ናይ ህዝባዊ ግንባር ውድባዊ ጉባኤ ናይ ህዝባዊ ግንባር ተባሂሉ እዩ ተሓሲቡ እንተኾነ ግን ኣብ መንጎ ዝጠቕሶ ዘሎ 1985 ክሳብ 86 ካልእ ምዕባለ ተፈጢሩ እቶም ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ምስ ተደፍአት ናብ መሬት ሱዳን ካብኣ ተፈልዮም ዝመፁ ብሳግም ወይ ድማ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ማእከላይ መሪሕነት ዝፍለጡ ኣካል ኣብቲ ጉባኤ ክሳተፉ ስለ ዝኾኑ ናቶም ኣካላት ኣብ ጉባኤ ክሳተፍ ስለ ዝኾነ እቲ ሽም ካልኣይን ሓድነታውን ውድባዊ ጉባኤ ተባሂሉ ተሰሚዩ መጀመርያ ግን ንኻልኣይ ጉባኤ ዝኾኑ ወከልቲ ስደዱ እዩ ተባሂሉ ኣብዚ ሕጂ እቲ ካይዳ ከመይ እዩ 50 ተጋደልቲ ንሓደ ሰብ ይውክሉ ሓደ ካብ 50 ተጋደልቲ ማለት እዩ እቲ ምጥን 50 ተጋደልቲ ሓደ ሰብ ይውክሉ ንሕና ንኣብነት ዝነበርና ኣብ ሰሜናዊ ምብራቕ ሳሕል ኣብ ዝነበረ ግንባር ናይቲ ኣብ ነፍሶ ወከፍ በጠሎን ዝተኻየደ ዘይኮነስ ኣብ ነፍሶ ወከፍ ብርጌድ ኣብቲ ኣካላት ናይ ክፍለ ሰራዊት ናይቲ ግንባር ኣካላት 500 ልክዕ ንምዃን 503 ተጋደልቲ ነርና እዞም 503 ተጋደልቲ 10 ክንውክል ኢና ሓንቲ ከዓ ሕዝእቲ ናይ ጓል ኣንስተይቲ ተባሂሉ ኣብዚ ውክልና እዚ ክትዕ ይለዓል ንኣብነት ኣነ ንሓደ ሰብ እገለ ወይ ንሓንቲ ሰብ እገለ ኣብ ጉባኤ ክትውክለና ትኽእል እያ ኢለ ሽማ ምስ ረቋሕኹ ብዛዕባ እዚ ሰብ እዚ ወይ ብዛዕባ እዛ ሰብ እዚኣ ጽቡቕን ሕማቕን ሽዑ ይንገር ጽቡቕ ደሓኒ እቲ ሕማቕ ክንገር ከሎ ግን እሰውረና ካብ ስሩ መዓት እዩ ዘብል ተጋደልቲ ንኣብነት ኣነ ንሊንጎ ወኪል ኣለኹ እንተኢሉ ሓደ ብዛዕባ ሊንጎ ኩሉ ጽቡቕን ሕማቕን በዝን እዋናጨፍ ዳርጋ ኣብ ገሊኡስ ይትረፈና እቲ ምውካሎም እዩ ዘብል ንኣብነት ኣብ ገለ ተጋደልቲ ኣብ ፖለቲካ ሕማቕ እዩ ገለ እኳ ብዙሕ ኣይምባእሰን ኣብ ኩናት ሕማቕ ኣብ ኩናት ሰነፊ ክብልዎ ከለዉ ወይ ክብልዋ ከለዉ ሓደ ካብቲ ዝኸፍአ ነይሩ ካልእ ምስ ብፆቱ ዝምድና ይብሉን ሕማቕ እዩ ዝምድንኡ ፖለቲካዊ ረኣዩ ዝምቡል እዩ እዚ ዘይበሃል ጽቡቕን ሕማቕን ፍኮርስ ንመብዛሕትኦም ከዓ ልክዕቲ ናቶም ከም ዝኾነ ይኹን ቅርፂ ናይ ተጋደልቲ ህዝባዊ ግንባር 99 ካብ ሚእቲ ብፍላይ ከዓ ኣብ ውግእ ጀጋኑ ንፉዓት ነይሮምን ነይረንን ዝኾነ ዝጉባኤ እዚ ብዙሕ ኣዝዩ መሪር ክትዕ ምስ ተኻይደ ካብ ዝምረፁና ባይደወይ እግረ መንገድና ፊልጶስ ወልደ ዮሃንስ ኣዛዚ ክፍለ ሰራዊትና ፍስሓይ ወልደ ገብርኤል ኣዛዚ ክፍለ ሰራዊትና ኣማኑኤል ምሕረትኣብ ናይ ሕጂ ዶክተር ኣማኑኤል ምሕረትኣብ ሓላፊ ክፍሊ መራኸቢታት ኣብ ክፍለ ሰራዊትና 3 እዮም ነቲ ክትዕ ዝመርሕዎ ነይሮም በብተራ ሽዑኡ ሓደን እገለ ሓፅለኹ ምስ በለ ኣብኡ ዝርርብ ይካየድ ሕጂ እንታይ እዩ ዝኸውን ካብዞም 10 20 ሰባት እዮም ዝሕፀዩ ሽዑኡ ኣብቲ ድምፂ ክንህብ ምጀመርና እቶም 10 ይሓልፉ እቶም 10 ከዓ ይተርፉ ማለት እዩ ኣብ 1985 ብፍላይ ከዓ ኣብዚ ዝጠቐስክዎ ወፍሪ ባሕሪ ነጋሽ ኣብ ሰሜናዊ ኣብ ግንባር ሰሜናዊ ምብራቕ ሳሕል ሓንቲ ንሽዑ ዘገረመትና ከምዚ ዘይፈለጥና ሃንደበት ዝኾነትና
ኣጋጣሚ ተፈጢራ ነይራ እዚ ከዓ ኣብ ማእከል ጭጭ ዝበለ ብርቱዕ ውግእ ሓደ ላዕለዋይ ሓላፊ ንትሕቲኡ ዘሎ መራሒ ብርጌድ ከምዚ ግበር ኢሉ ትእዛዝ ምስ ሃቦ እቲ መራሒ ብርጌድ ብናቱ ኣረኣያ ኣብታ ውግእ ኣድላይት ኮይና ስለዘይተሰማዓቶ ነታ ትእዛዝ ኣይተቐበላን ይኹን እምበር ኣብ ወታደራዊ ሕጊ ከምቲ ኩሉ ዝፈልጦ ላዕለዋይ ኣዛዚኻ ግበራ እንተኢሉ እኳ ብፍላይ ከዓ ኣብ ማእከል ውግእ ከለኻ ክትገብራ ጥራሕ ይዕድልካ ርእቶ ክትህብ ትኽእል ኢኻ ብፍላይ ከዓ ኣብ ቃልሲ ኣብ ህዝባዊ ግንባር ይኹን ድሕርና ከም ዝተምሃርናዮ እውን ከም ዝፈለጥናዮ ኣብ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ከምዚ ዘይመሓሸን ተባሂሎም ይዘረረቡ እዮም ኣብ መወዳእታ ግን እቲ ላዕለዋይ ሓላፊ ግበራ እንተኢሉ እኳ ካልእ ኣመራፂ የብልካ ክትገብራ ኣለካ እዚ ሓላፊ እዚ ግን ነታ ትእዛዝ ኣይተቐበላን ስለዚ ኣብ ማእከል ውግእ ኣብ ኣዝዩ ብርቱዕ ኢድ ብኢድ ታንክ ብታንክ ውግእ ብልዕሊኡ ዘሎ ሓላፊ ካብ ሓላፍነቱ ወሪዱ ናብ ላዕለዎት መራሕቲ ተላኢኹ ማለት እዩ ይኹን እምበር ድሕሪቲ ዝተገብረ ዝርርብ ቁሩብ ፀኒሑ ናብ ካልእ ክፍለ ሰራዊት ተቐይሩ እዩ ሰብ እዚ ግን ኣብታ ናይ ሸዓ ትእዛዝ ስለዘይተቐበለ ብቐጥታ ካብ ሓላፍነቱ ተኣልዩ እዚኣ ሓንቲ ንኩላትና ነቲ ብቲ ከባቢ ዝነበርና ታሕተዎትን ላዕለዎትን ሓለፍቲ ዳርጋ ዘሰንበለት እያ ኣነ ንባዕለይ ብስቂልካ ብወረ ብመፅሓፍ ብዛንታ ገለ ትሰምዖ ኢኻ ኣባና ግን ቅድሚኡ ኣይተገበረትን ድሕሪኡ እውን ዝተገበረት ኣይመስለንን ብፍላይ ኣብ ማእከል ውግእ እናተኻየደ ከሎ እዚ ሓላፊ እዚ ብድሕሪኡ ከም ብሓድሽ ናብቲ ዝነበሮ ሓላፍነት ተመሊሱ ጉዕዝኡ ቀፂሉ ብጅግንነት መሪሕ እዩ ይኹን እምበር በዚኣ እኳ ካብ ሓላፍነቱ ወሪዱ ኢለ እንተተዛረብኩ ወይ እንተጠቐስክዎ ታሪክና እውን ስለ ዝኾነ ብዛዕባ እዚ ሰብ እዚ ካልእ ገጽ ኣለዎ እዚ ሰብ እዚ ኣዝዩ ጅግና ኣዲኡ ማዓንጥኡ ሓፂበን ዝወለድኦ ንውግእ ከም ዓለባ ቀዲዱ ክሰፍር ዝኽእል ኣለዉ ካብ ዝበሃሉ ኣብ ታሪክ ቃልሲ ወይ ብፍላይ ከዓ ኣብ ህዝባዊ ግንባር ሓደ ካብቶም ንፉዓት ጀጋኑ እዩ ኣብ ብዙሕ ውግኣት ንመልክዕ ናይ ውግእ ናብ ረብሓ ናይ ገድሊ ዝቐየረ ሰብ እዩ ግን ከዓ ኣብዛ ዝጠቐስክዋ ዘለኹ ዕለት ትእዛዝ ናይ ላዕለዋይ ሓላፊኡ ስለዘይክበረ ካብ ሓላፍነቱ ወሪዱ እዚኣ እዚ ሓደ ወገን ክትከውን ከላ እቲ ዝጠቐስክዎ ጅግንነቱን መንፈዓቱን ከዓ እቲ ካልእ ወገን ብዝኾነ እዚ እውን ታሪክና እዩ ይቐኒየለይ Subject
تخاتلت مدب الجنا بهل المرمرن كما يكلهم تحند غنيهم أبنا يلوم مدبي 4 عامات ندحريب تمليسنا عشان جاتم 285 انتهي تفتصيمو تاريخ نشحن جاتم 285 انتهي عينت فتصاميتها تحزيلو أفانيوا جمهور كوخلت مدبات سلساي كفالك قصيلي شنجعت 285 حيالو في الصاميتات بكل خرنع استفتصم الله